السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيك. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. سبحان الله. قل أطيعوا الله والرسول. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها فلما وضعتها قالت رب إني
والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها ما شاء الله. والله